السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ أنا وبناتي، دايما مع وصفة العيد المبارك. اليوم إن شاء الله نشارك معكم حلوة بزاف بنينة، رايحة تكون بذوق الكاوكاو والحلوة الترك والكراميل. نخليكم مع هذه الوصفة الرائعة. يلا بسم الله على بركة الله. إذا أولا راح نبداو بعجينة الصابلي اللي هي 250 غرام مارغرين، نزيدو عليها كيلة، هنايا كاين 100 غرام تاع السكر glace. نجمو تكيلو هادي، نجمو تكيلو تاني اللي عندهم الكاس تاع la moutarde. نزيدو حلوة الترك تاني كيلة، تاني كاس، تقولو كاس هكاك، اللي عنده تاني نجم يكيل هذا. نزيدو عليهم حبة بيض كاملة وصفار البيض، 4 الكاس تاع الزيت، بسم الله. ونزيدو 2 مغارف تاع الكراميل. هاوليك نعاودو، عندنا 250 غرام دهان، عندنا 2 مغارف تاع الكراميل، عندنا 100 غرام تاع، عندنا كيلو، دايما كيلو بهذا ولا هادو تاع 20000 ولا 25000، هادو كاع كاينين تاع حلوة الترك وتاع السكر. ونروح نضربوهم بال batteur ونولو. ما تقولش انا خلاص او انا خلاص ضاعت حياتي، ولا تكون امرأة قدر الله سبحانه وتعالى وغلطت تقول لك انا خلاص ما عندي لا زواج، ما عندي مستقبل، ما عندي والو، وخلاص وتفضحت في الحومه وكذا، نكمل عليها. هذيك الشيطان يدير لك هكذاك. كاين حاجه هي تحسين العلاقه مع الله. مهم. هاني فرغتها لهنا، بسم الله. عندني كاس الاول، بسم الله. اذا ما عندكمش هكا تنجمي تكيلي بهذا. نزيدو عليه مغرف صغيرة تاع la levure ونخلطو، نلموها بالفرينة حتى نحصلو على عجينة طرية ما نشفوهاش بزاف. بسم الله. هاي لك نولو الكاس الثاني، بسم الله. نسيت ما قلتلكمش على قرصة الملح، درتها فوق البيض. ما يهمكش الدنيا واش يصرالك فيها، ما يهمكش، ما يهمكش. ومن بعد كي تسقم روحك لا يخرجوك من الخدمة ولا تولي تخدم ولا ما تخدمش ولا تزوج ولا ما تزوجش. أهم حاجة أنك تسقم العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. من وجد الله ماذا فقد؟ لي كسب ربي، كسب ربي. واش راح يخسر؟ والله ما يخسر حاجة. نزيدو الكاس الثالث، بسم الله. عندك كلش ما دام عندك ربي، عندك كلش، عندك كلش ولو فقدت كل شيء. ومن فقد الله ماذا وجد؟ انت عندك كلش، يحبوك الناس والناس تخاف منك، وعندك الدراهم وتدور وتعمل وتدير وتطلع وتهبط والناس تخافك وداير situation كما يقولوا وكذا، ومع ربي ما كاش، ماكش كاسبو، ما عندك والو، ولو عندك الدنيا وما فيها، ما دام ما عندكش ربي ما عندك والو. إذن الإنسان أول حاجة معاه، ولو تغلط عاود ولي ليه، ما تخافش. حنايا البشر كنا نحكموا عليك نهلكوك، حنا لأنه ما عندناش الرحمة هنايا، بصح ربي رحيم، ربي هو ينادي، شوف ينادي، ينادي يعيط اللي راهم بعاد كامل، واش يقول لهم؟ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، يقولوا ما دوك اللي راهم اللور كامل روحوا عندي، يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وش معناتها أسرفوا على أنفسهم؟ هذه طويلة، معناتها راحوا بعيد بعيد، داروا الذنوب، داروا أشياء كحلة بزاف، وقال لهم ربي لا تقنطوا من رحمة الله، ما تقولوش رانا خلاص. إن الله يغفر الذنوب جميعا. مفتوح باب المصالحة مع الله، مفتوح باب التوبة مع الله. والله ما أرحم الله. احنا علاش ماناش نحبوا ربي مليح؟ ما نعرفوش مليح. عباك ربي كي تعرفه تولي تفني عمرك على جاله، لأنه ربي رحيم. ربي أرحم بك من أمك، أرحم بك من أبيك، وأرحم بك من نفسك أنت. الآن ربي واش راه يخير لك في الدنيا؟ والله العظيم، والله ما عندنا شك فيها، غير هذيك هي الرحمة تاع ربي. دروك نوجدوا الكريمة. العجينة ردينا لها ترتاح 20 دقيقة، ما بين ترتاح العجينة دروك نديروا الكريمة. عندي 125 غرام تاع margarine، margarine de préférence ماني هاي، وزدت لها قيس مغرف تاع اوبلي اللي هي هذه، نزيد عليها مغرف تاع السكر glace، مغربله. ايوا نزيد عليها دوك هادي نضربها مليح بال batteur، نخلطها مليح. بسم الله. نزيدو ال gaufrette، غير وحده صغيرة هكا، نزيدو عليها بسم الله مغرف كبيرة تاع الكراميل. بسم الله. ممكن نحطوها في الفريجيدير تبرد، ومن بعد نولوا العجينة نحلوها. انا حلينا العجينة قسمتها على 3، parce que سخانه كي تكون سخانه انا ما نبغيش نقسمها على زوج، نقسمها على 3 وتجبدي بال morceau حلي غير بشوية بشوية. ايوا هكا دروك نطبعوها، دروك نطبعوها هذا. الا كان ربي راه مفقرك دير بالك بلي هذيك هي رحمة الله، وراه ربي راه داير لك كاش مرض ولا ابتلاء، والله غير هذيك هي رحمة الله، لأن الله حكيم عليم لطيف خبير سبحانه وتعالى. إذا عرفنا ربي وكان عندنا الإيمان هذا، قد ما نروحوا نبعدوا نولوا، لأننا نعرفوه، ونفسنا تولي كي دير المعصية تحس روحها بعيدة على من؟ بعيدة على مولانا. أنا كملنا. تعاود تولي تشتاق له، تحس بواحد الوحشة. هاي الكريمة لا بابت ما عنديش la poche à douille، نديرها بالمغرف وصافي. كي تنسى الله ربي يعبكش يدير لك، يرميك. كي تنساه، نسوا الله فأنساهم أنفسهم. شوفوا الناس اللي ما تصليش والناس اللي بعيدة على ربي مساكن، كي تشوفوا ناس يروحوا كاع، ناس يروحوا نفسه كامل ناسيها في الهيئة تاعو، يعيا يصدم روحه، يعيا يوجد هذاك الوجه مازال اسود من المعصية. نسى ربي، ربي نساه خلاه، معناتها نساه، معناتها تركه خلاص، ماهوش يعتني به، علاه؟ او ناسيه، ماهوش متفكره، حياته والعياذ بالله عايش حياة بهيمية لا يذكر الله سبحانه وتعالى. هذه الأولى، الإيمان بالله يا إخواني الكرام، ضعف الإيمان. بعد ما لصقناهم نجبدو حبة، بسم الله، نديرهم كراميل طوفيا هنايا، كنافة هادي، هيا بسم الله. لا صلاة، لا ذكر الله، لا الذهاب للمسجد، ما تسمع درس، ما دير والو. كيفاش انت ماكش عندكش الايمان كامل؟ ما تقدرش تعاود تولي غير تهبط حتى يختم الله عز وجل للانسان بالسوء وهو لا يدري. نسال الله يعافيني ويعافيكم. لازم ما تحبش واش راك دير، ما تفتخرش. ما تفتخرش. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الانسان اللي يجد حلاوة الايمان ويتوب عليه ربي ويسقم له طريق، شكون هو؟ قال: ورجل يكره ان يعود الى الكفر كما يكره ان يقذف في النار. ما يدعاش يقول لك انا درناهم وحنا وين كنتوا انتوما وين ودرنا ودرنا. استر روحك وريح، ما تكلمش على شيء كيما هذا. كي راك دير في المعصية اكرهها، قول الايمان اللي عندي في قلبي بربي اللي خلقني ويرزق فيا وراه يعطيني في النعمه، المعصية هذه اللي راني ندير فيها مانيش مليح انايا. لازم تعترف بلي ماكش مليح. ما يجيش كي انسان ينصحك تقول له اي روح انت يا خلونا رانا normal وكاين ناس يدير كثر. لا لا، اعترف. كي تعترف لنفسك وتحس روحك بلي دير حاجة مش مليحة يهديك ربي، ما تخافش باذن الله. قال لي واحد، واش قال لي واحد؟ قال لي اسمع، قال لي حنايا، قال لي انايا في البار نشوف فيك في البار، داخل البار. على حسب لي راني نصور ساعة علاش نصور. voilà، هاوليك كاين زوج، شريت زوج، هاوليك ديرو 20 mille. جا من البار للجامع عندنا، قال لي في البار، قال لي انا سكران، قال لي انا وصحابي ونتفرجوا في ال live، قال لي هداني ربي جيت. نسال الله سبحانه وتعالى يثبته ويثبتنا على دينه. هذا الانسان على فيه الخير، فيه الخير. كاين واحد الانسان خطره يخدم في شركه، يخدم في شركه. هيا رانا خرجوا، نروح نبيعو، بسم الله. هذيك الشركة داروا قرعه تاع العمره، حبوا يبعثوا الخدامين تاعهم العمره. هذا الانسان انا نعرفه. بسم الله، راني درت نوشة تاع noix de coco وهذه. شوف، هذا الانسان عمره في حياته ما صلى. شوفوا، باش تعرف بلي الانسان قلبك الا مليح ما تخافش، الا قلبك مليح والله ما تخاف. شوف، المهم انك ما ترضاش واش راك دير، ما ترضاش بحالتك. كي ما تكونش راضي بحالتك راح يجيك النهار توب في اقرب وقت ان شاء الله. ما ترضاش بها، هذه مهمه، النقطة هذه اشفع عليها مليح. هذا الانسان هذايا ربي كي يحب يتوب عليك يبعثها لك لعندك. على بالك واش دار هذا الانسان؟ عمره ما صلى وفي حياته مسكين ما كاش نهار الا وراح فيه المخمره. حياته من الخدمة يروح للدار يسقم روحه، المخمره مباشره، دائما حياته هذه هي. واحد النهار مشى في النهار المخمره، في النهار قاعد في المخمره مع اصحابه يشرب. يعيطوا له من الخدمه، يقولوا له مبروك عليك راك خرجت في القرعة تاع العمره. واش يدير الانسان هذايا؟ عمره ما صلى، تصوروا عمره ما صلى، يبكي، بدا يبكي. تعرفوا كي مشى للعمرة قال لنا انايا والله يا خاوتي، قال لنا اقسم بالله غير العمرة زقات لي من فوق الطابله معمره بالقرع. قال لنا كي خرجت في العمرة قال لنا قلت له يا ربي انا هارب منك وانت تزقيلي، انا هارب منك ومانيش نحوس عليك، وراني في المخدرات والخمر وكذا، وانت مازال لك حنين عليا وجاي تجيبني من فوق البار.